السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة من فيديوهات القناة ديالنا سولو اس في تي، وكذلك الصفحة ديالنا على الفيسبوك nscpr2.svt. بالنسبة لهذا الفيديو دائما في إطار دروس جدع مشترك أدب وعلوم إنسانية خيار فرنسي، كنا بدينا لونيتي 1 لو est une source de la vie، le chapitre 1 exploitation des eaux et leur pollution. وهذا لو شابيتر فيه جوج د ليزاكتيفيتي، فيه لاكتيفيتي 1 اللي كنا شفنا exploitation des eaux، اي فيه لاكتيفيتي 2 اللي بديناها في الفيديو الاخير وفيها لور بوليسيون يعني لا بوليسيون دو زو. دونك في هاد لاكتيفيتي 2 كنا شفنا لا فيديو اللي فاتت دونك على اولا كبيره لي زوريجين دو لا بوليسيون دو زو او لا مصادر تلوث المياه. الان غادي نشوفوا ثانيا كبيره امباكت دو لا بوليسيون دي زو سير لونفيرونمون اي لا سونتي، يعني المفعول او لا اثار ديال تلوث المياه على الصحه والبيئه. اذا نبداو باولا صغيره les aspects de l'eutrophisation. Alors, l'eutrophisation, c'est l'apport des engrais agricoles et des eaux easy aux eaux stagnants. يعني هاد لي زو ستاغنون المياه الراكده اللي كتكون في البراج السدود او في لي لاك، كيجيو لعندها واحد المياه مستعمله او بيان لي زونغري اغريكول. فاش كيوصلوا هاد لي زونغري اغريكول و لي زو ايزي للمياه الراكده لي زو ستاغنون créant un enrichissement de ces milieux en aliments nutritifs surtout l'azote و الفوسفور. اذا هاد المياه الراكده اللي في لاك في لي باراج كتولي غنيه بلي زاليمون نوتريتيف، غنيه بمواد القيت بحال الازوت والفوسفور. دونك عندنا مثلا هاد الواد اولا هاد اللاك، يعني الا بغينا نقولوا هاد اللاك هذا وصلوا ليه يعني جاو عنده مياه مستعمله ديال لي زود ميناجير او بيان وصلوا له لي زونغري اغريكول الاسمده العضويه. فهاد الواد غادي يولي غني بالازوت والفوسفور. شنو غيوقع له فاش غيولي غني بالازوت والفوسفور؟ دونك سيت انريشيسمون fait active la multiplication des algues et des plantes aquatiques. يعني فاش كيولي هذا غني بالفوسفور، يعني هذا اللاك غني بالفوسفور والازوت، فهاد الشيء غادي ينشط لنا لي زالغ الطحالب وكذلك النباتات المائيه. هاد النباتات المائيه والطحالب غيوليو بكثره، علاش؟ حيت تلقاو الظروف المناسبه ديال الفوسفات والازوت. Ce qui se manifeste par un tapé vert en surface، يعني كيولي عندنا السطح ديال الواد كيولي ان تابي فير، كيولي واحد الغطاء اخضر. مناش كيتكون من لي زالغ و لي بلونت اكواتيك. دونك هاد لا فينومين ديال التكون او لا فورماسيون دو تابي فير دي زالغ اي دي بلونت اكواتيك on l'appelle l'eutrophisation، c'est-à-dire la riche en aliments ou bien la richesse en aliments. L'eutrophisation entraîne une diminution de la photosynthèse dans les eaux profondes. يعني المياه اللي كاينه لتحت لداخل ما كيبقاش يوصل ليها، يعني ما كتبقاش توقع فيها لا فوتوسينثيز او لا ما تيبقاش فيها الاكسجين. علاش؟ حيت هذيك المنطقه اللي لتحت في هذا الواد اولا في هذا اللاك ما كيبقاش يوصل ليها الشمس، وبالتالي ما غديرش لا فوتوسينثيز. الا ما دارتش لا فوتوسينثيز، علاش ما دارتش لا فوتوسينثيز؟ دونك غنبداو من الاول. قلنا هذا اللاك ها هو تغطى، علاش؟ حيت وصلوه لي زونغري. دونك عندنا اللاك او لا باراج كيوصلوه لي زونغري اولا كيوصلوه لي زو ايزي. فاش كيوصلوه لي زونغري اولا لي زو ايزي يعني المياه المستعمده اولا الاسمده، فاش كيوصلوا اللاك هنا هاد اللاك كيولي ريش اون ماتيير نيوتريتيف بحال او بيان اون لاليمون نيوتريتيف بحال كيولي غني بالازوت وبلي زالغ. باردون بالازوت وبالفوسفات. فاش كيولي غني بالازوت وبالفوسفات، هاد الازوت والفوسفات هادو سو سون دي كونديسيون فافوريز لا ملتيبليكاسيون دي زالغ دي بلونت اكواتيك. دونك هاد الفوسفات والازوت هما واحد الظروف اللي كتخلي لي زالغ يتكاثروا وكذلك لي بلونت اكواتيك يعني النباتات المائيه يتكاثروا. فاش كيتكاثروا هاد النباتات المائيه في هاد اللاك
كيكونوا لينا واحد لو طابي فيجيتال. هاد لو طابي فيجيتال كيحبس الشمس في الارض او اشعه الشمس، كيحبسها على هذا المستوى ديال السطح وما تيخليهاش تدخل لداخل. وبالتالي الا ما دخلتش لداخل فالنباتات اللي يعني لتحت في الماء لداخل ما غاديش دير لا فوتوسينتيز، وبالتالي ما غاديش تحرر الاكسجين. يعني كميه الاكسجين في الاعماق او في الداخل ديال هاد اللاك غادي تكون قليله، وبالتالي مجموعه من الكائنات الحيه غادي تنقرض او ما غتبقاش او لا غادي تموت. اذا l'eutrophisation entraîne une diminution de la photosynthèse dans les eaux profondes في المياه العميقه، ce qui provoque une diminution d'oxygène كينقص الاكسجين في المياه العميقه، ce qui cause la diminution de la biodiversité et la dégradation des écosystèmes aquatiques. يعني هذاك الشيء اللي كيوقع لداخل ما كيخليش الكائنات الحيه تزيد مازال تعيش تما او ما تتبقاش قادره على انها تعيش تما. الفوتوسينتيز شنو كنقصدوا به؟ ايتين بروسيسيس كي بيرميت او بلونت فيغ، يعني واحد الطريقه اللي كتخلي النباتات الخضراء تكون الماده العضويه وتطرح الاكسجين باستعمال الطاقه، وكذلك كطرح لنا الماء ويعني ثاني اكسيد الكربون ولا ثنائي اكسيد الكربون. اون utilisant les documents ou bien les données de document 3. دونك هذاك لو دوكيمون اللي شفنا قبيله، لي دوني ديال هذا لو دوكيمون 3 اللي شفناه قبيله، دونك هو هذا le document 3, les origines des polluants selon leur origine. Alors, en utilisant le document, expliqué par un schéma simple comment l'eutrophisation entraîne la diminution de la biodiversité, ou bien نعتمدوا فقط غير على هذا لو دوكيمون 4. نديرو من خلال هذا لو دوكيمون ندير واحد الشيما اللي كتبين لنا كيفاش l'eutrophisation entraîne la diminution de la biodiversité, يعني la mort des êtres vivants dans les lacs et les barrages. Alors شنو تيوقع؟ السؤال الثاني نشوفوه proposer des mesures pour lutter contre. دونك شنو هما يعني شنو كيفاش نقدروا نواجهوا هاد لي كونسيكونس نيفاست de l'eutrophisation. Alors هنا explication de l'impact de l'eutrophisation sur la diminution de la biodiversité et la dégradation des écosystèmes aquatiques. Alors قلنا كيجيونا les engrais agricoles et les matières nutritives des eaux usées كيوصلوا لينا فين؟ لي لاك او لي باراج. لي باراج ils vont devenir enrichissés en enrichissement des lacs et des barrages en phosphate et en azote. Par conséquent, le phosphate et l'azote, ce sont des conditions favorables pour la multiplication des algues et des plantes aquatiques. Le résultat, donc, c'est la formation d'un tapis végétal vert en surface. Ceci, c'est un obstacle contre l'arrivée de la lumière en profondeur de lac. Yani, la lumière n'arrive plus en profondeur de lac après la formation de tapis végétal qui essaie à la multiplication des algues vertes. Donc, en profondeur de lac. Et par conséquent, on aura l'arrêt de la photosynthèse, flux profondeur, la diminution donc d'O2 et par conséquent les eaux, ou bien on aura la mort des animaux et des végétaux liquides. يشوف الداخل. Des mesures qu'on peut prendre pour lutter contre les conséquences néfastes de l'eutrophisation. شنو نقدروا نديروا باش نواجهوا هاد النتائج ديال l'eutrophisation. Alors, limiter l'apport des engrais et des eaux usées vers les lacs et les barrages. يعني ما نبقاوش نخليو les engrais agricoles ou les eaux usées يوصلوا يعني يتطرحوا في les barrages او لا في les lacs. Et les barrages sensibilisation يعني التحسيس ديال الناس les agriculteurs يعني اولا الفلاحه pour diminuer l'utilisation. نخليوش الفلاحه اولا ننصحوا الفلاحه باش ما يبقاوش يستعملوا لي زونغري، وزائد نتريتيو لي زون يوزي افون لو روجي دون لو لاك. هذوك المياه المستعمله نحاولوا نعالجوها قبل ما نطرحوها في لي لاك. vider partiellement le lac ou le barrage pour éliminer les eaux profondes pauvres en O2. يعني نحاولوا نفرغوا جزئيا le lac ou le barrage pour éliminer les eaux
بروفوند بوفر اون نور دو، دونك نحاولوا نفرغوا باش يعني نحيدوا هذوك المياه اللي ما فيهاش الاكسجين. introduire des poissons herbivores dans le lac pour manger les algues. ندخلوا لهذاك لو لاك، ندخلوا له واحد الاسماك عاشبه اللي تقدر تاكل لنا هذوك لي زالك. الوغ ثانيا صغيره، لي دونجي دو لا بوبولاسيون دو لا بوليسيون دو لو سيغ لا سونتي، او اخطار تلوث الماء على الصحه. الوغ لو بوليون فاش كيكون الازوت والنيترات والفوسفور شنو كيعطيونا؟ دي مالادي بلو chez les enfants et كيكون عندنا لي ريسك دي كونسير. لي ميتالور المعادن الثقيله كيعطينا دي تروبل ريسبيراتوار، يعني واحد المشاكل صحيه، كذلك مشاكل في الهضم ومشاكل في الدماغ او لا جلديه، كوتاني جلديه، نيرفو في الدماغ الى اخره. كي تكون عندنا تقدر تكون عندنا واحد لارسونسيك او لارسونيك بحال لو نيكل et le chrome également considérés comme des éléments cancérogènes. Les pesticides, l'utilisation des pesticides ou les مبيدات الحشرات عندهم un effet toxique sur la reproduction. بحال la malformation, la stérilité et les troubles de reproduction ainsi que des effets métagènes et cancérogènes. Le germe pathogène, ou bien les germes pathogènes, les bactéries ou les parasites, donc provoquent la diarrhée. qui يديروا la diarrhée يعني الخروج ديال الانسان تيولي جاري، l'intoxication, le typhoïde, le choléra et parfois la mort des enfants. Donc de façon générale, les risques sanitaires liés à l'eau sont dus à l'utilisation de boissons et de boissons d'une eau polluée. Parmi ces dangers, on peut citer donc soit des troubles digestifs, la diarrhée, les intoxications, le choléra. Ceci c'est par l'ingestion des germes pathogènes, les bactéries ou les parasites. كتقدر تكون عندنا une toxicité à effet cancérogène provoquée par quelques métaux lourds، يعني يقدر الانسان يتعرض لواحد التسمم بواسطه لي ميتو لورد، وبالتالي يكون عنده واحد ليفي كونسيروجين، يعني هذوك لي ميتو لورد اللي غيديروا التسمم كيتحول المفعول ديالهم للسرطان. كذلك تقدر تكون عندنا انستيغيليتي كي بو تيتر كوزي باغ لي بيستيسيد. دونك هنا تكون عندنا واحد لا ستيغيليتي اللي الاصل ديالها هما المبيدات الحشرات اللي كنتناولوهم في المياه. دونك سي لا فان دو سات فيديو اللي هضرنا فيها على يعني لامباكت دي بوليسيون سور لونفيرونمون لا سونتي. في بيتيت ان هضرنا على لاسبي دو لوتروفيزاسيون بحال واحد النتيجه او واحد لامباكت ديال تلوث المياه على لونفيرونمون على البيئه. وفي الجزء الثاني في ثانيه صغيره هضرنا على لامباكت ديال تلوث المياه على الصحه او تاثير تلوث المياه على صحه الانسان. دونك سي لا فان دو سيت فيديو. ميرسي بور فوتر اتونسيون.